السلام عليكم، مرحبا بكم. حنديرو اليوم طبق بطاطا ب les côtelettes في ال four، بنين بزاف ما شاء الله. التتبيله كما راكم تشوفوا هي اهم شيء في الوصفة. نحطوا كمية التوابل تلقوها اسفل الفيديو بالتفصيل. نزيدوا كمية مليحة تاع الثوم ونضيفوا الزيت او زيت زيتون، مغرفه صغيرة طماطم مصبره، وال marinade راهي واجدة. نجيبوا les côtelettes تاعنا كيما راكم تشوفوا، نمارينوهم bien bien حتى الاخير. هنا خيرت انا ندير air fryer، نطيبهم نص طياب على درجه حرارة 180 درجه. الوقت نديرو 10 دقائق ال maximum كيما راه موضح في الشكل التالي. عندنا هنا بطاطا والبصل. كراميليزيو البصل تاعنا. نتبلو، نديرو فلفل كمون وثوم مرحيه وشوية ملح. نجيبو هذاك البصل نحطوه في صينية فوق البطاطا اللي كنا ستفناها من قبل. نجيبو les côtelettes تاعنا نستفوهم كيما راهم مبين في الشكل التالي. نديرو لهم papier cuisson، نزيدوهم papier aluminium من الفوق لهنا باش يدخلوا مليح الطياب. نعاودو نحطوه في ال four يطيب لهنا، نخليوه حوالي ساعة بإذن الله، والنتيجة كانت غير متوقعة، بسم الله ما شاء الله. وفي الاخير نقول لكم غير جربوا هذه الوصفة مش راح تندموا. سلام.